بونسوار ا توس، عسلامة الناس الكل. أول لايف بعد الانتخابات، هذا اللايف رقم 9 على الباج. واليوم حبيت نعطيكم كابسول رابيد باش نعطيكم فيها لي 3 grands avantages تاع ماركتينغ بيرسونيل ولا بيرسونال براندينغ على لي ريزو سوسيو. بمعنى شنو هو البوفوار ولا لي زافونتاج اللي تكتسبهم لو كان تخدم بيرسونال براندينغ نتاعك ولا ماركتينغ دو سوا على لي ريزو سوسيو. للي ما يعرفنيش، اسمي علوان عواني، expert en digital marketing, fondateur, entrepreneur et fondateur de l'agence Digital Branding. تلقاها على السيت www.digitalbranding.tn. l'agence اللي تعاونكم تقويوا في الشيفر دافير نتاعكم ولا تتعرفوا اكثر غراس للماركتينغ ديجيتال. البريود الاخرى بعد ما هبطت لي فيديو لايف، فهم برشا من اصحابي في الميليو بروفيسيونيل يقولوا لي يا اخي اسكو فريمون سي رونتابل الفيديو هذوما. بون علاش يمكن برشا ناس حتى كيفكم زاد يسالوا علاش فما دي زيكسبير مش ما فماش كان علوان يخدم دي فيديو هكا ويبارطاج لي زاكتواليتي نتاعو على الباج فيسبوك ولا على انستغرام. علاش زعما شنو هو السكري كاشي؟ اليوم باش نعطيكم 3 peut-être نزيدكم 4 بونوس غراتوي في الاخر. 3 البوفوار فريمون ولا لافونتاج نتاع انه نخدموا ماركتينغ دو سوا اون لين كيما هكا. اول افونتاج وفريمون هو اقوى افونتاج تاع انك تخدم ماركتينغ دو سوا اون لين هو انك تنجم تعاون فريمون ان ماكسيموم دو موند. يعني اذا انت عندك اكسبرتيز ولا حاجه تنجم تعاون بها عباد، في يوم ما تقعد ضيع فريمون ولا تقعد بيرسون ا بيرسون ولا دي بتي كوميتي دي بتي جروب، مثلا في لي فورماسيون ديجيتال نقعدوا دي بتي جروب. نجم اليوم فيسبوك في تونس عندنا اكثر من 7 ملايين بيرسون كونيكتي. يعني اليوم انت كونيكتي ما فماش ليميت جيوغرافيك، دونك نجم تعاون ان ماكسيموم دو موند وتبارطاجي معاهم لي ميساج اللي تحب تبارطاجيهم من غير حتى فرونتيير جيوغرافيك. دونك بيرسونيلمون لي استيوس ماركتينغ اللي بارطاجيتهم في لي فيديو اللي فاتوا فما برشا من لي زيكسبير في دومين اللي بارطاجيهم بايون في وسط لي فورماسيون. مي لوبجيكتيف كما قلت لكم انه نعاونوا ماكسيموم دو موند، خاطر فما ناس ما تنجمش تحضر حاجات ولا ما عنديش لي مويان تو سامبلومون والا فما لي كونتران دو طون. هذا كان لوبجيكتيف الاول من انك تخدم بيرسونال براندينغ على لي ريزو سوسيو، انك تنجم تعاون ان ماكسيموم دو موند في بلاصه ما تقعد ليميتي بيرسون ا بيرسون ولا دي بتي جروب. لافونتاج الثاني هو لينا احنا لي بروفيسيونيل ولا انت اذا عندك ان ميساج باسي ولا برودوي ولا سيرفيس ا فوندر، هو انك تنجم تلقى دي كليون رابيدمون من غير ما تصرف برشا فلوس في الكوميرسياليزاسيون. ريبونس على السؤال اللي سالوه لي بروفيسيونيل تاعي، اسكو اللي تعمل فيه هذا ولا لي فيديو اللي تعمل فيهم على سي رونتابل؟ نجمش نقول سي رونتابل على دو فيديو، بيتيتر وقت نوصل 100 فيديو نجم نجاوب، مي مالغري سا فرانشمون بور اتر اونيت معناها جي اتيري كيلكو كليون. فرانشمون مالغري لوبجيكتيف سي با داتيري دي كليون، سي فريمون باش نعاونكم انه نتوما زاد تبينيفيسيو من دي استيوس دي استراتيجي بيتيتر ماهمش اكسيسيبل à grand public. Donc l'avantage الثاني هو انه نجموا نبيعوا فريمون لي برودوي ولا سيرفيس نتاعنا فاسيلمون اي رابيدمون من غير ما نصرفوا برشا فلوس في لي كوميرسياليزاسيون. يعني على بلاس اليوم عندي في لاجونس على بلاس اني باش نقعد نخدم 3 او 4 كوميرسيو سوا بار تليفون سوا سور تيران، اليوم نجم نخدم جوست دي بتي فيديو دو فونت ونخليهم يدوروا اوتوماتيك على لي ريزو سوسيو. سي موان شير اقل ايفور. Troisième pouvoir تاع بيرسونال براندينغ على الانترنت واللي هو فريمون باش يعجب برشا منكم. واحد من لي زوبجيكتيف نتاع انه احنا نكومونيكيو هكا لي زيكسبير كومونيكيو اون لين كيما هكا ويبارطاجيو دي زاكتواليتي ولا يبارطاجيو دي استيوس ولا دي سكري من اللي عندهم، هو انه نبعدوا كاتيجوري نتاع دي كليون احنا ما نحبوش نخدموا معاهم بور دي ديفيرونت ريزون. يعني اسباب مختلفه. فما كاتيجوري نتاع دي كليون اللي هما فريمون ما عندهمش نفس لي فالور معانا، فما دي كليون اللي ماهمش سيريو، وفما ناس تو سامبلومون فما بارمي شكون قاعد يتفرج في الفيديو وما يعجبوش ستيل علوان بتيتر شعره
ما يعجبوش الشعر الوان، ما يعجبوش كولور مريول لابسو الوان، دونك ني با انتريسي باش يتعامل مع الوان. دونك سو تيب دي فيديو، سو تيب دو كونتوني، الخدمه هذه نعملوا فيها باش نبعدوا ان تيب دو كليون، تيب دو كليون اللي هو بوتيتر ما نجموش نتفاهموا ولا نخدموا مع بعضنا ا لون تيرم. دونك نجموا نبعدوهم بالبيرسونيل براندينغ نتاعنا. دونك il suffit d'être clair في لي فالور نتاعك. بيان سور سي با فاسيل، il faut s'entraîner un peu، يلزمك ساعه تقوي شويه في الكونفيونس ان سوا نتاعك، اي سيرتو بي اوكي انه مش الناس كلها باش تحبك ولا باش تعجبها اللي قاعد تعمل فيه، سي اوكي يلزمك سي كلير على الحكايه هذه الكل. هذه كلها خدمه على البيرسونيل براندينغ تخدم التالي. مي سيرتو اني نقول لك اللي لافونتاج على بلاس انه اليوم مثلا في دي فورماسيون ولا دي كليون يجيونا البيرو انه تلقاه فريمون يضيع برشا وقت معاك، اليوم تنجم فريمون تبعت كاتيجوري دو سي كليون غراس للبيرسونيل براندينغ نتاعك. كاتريام استيوس ولا بوفوار وافونتاج تاع بيرسونيل براندينغ انه اليوم في 2019 الكونسوماتور فريمون il est très intelligent، ما عادش نجم تقول الكليون فينال ذكي فريمون ذكي ويديتيكتي ميساج كوميرسيال من بعيد. دونك تو سامبلومون الناس ما عادش عندها كونفيونس في مارك كوميرسيال، يعني الكلمه كوميرسيال بالتليفون ولا سونتر دابيل الناس ديريكت باش يعلق ولا باش يمانيبيولي ويعلق ويسكر اونفان. مي الناس عندها كونفيونس اكثر في لي بيرسون. هذاك علاش لي زانفلونسور على انستغرام فاسيل انهم يبيعوا لي برودوي، وقت اللي شركات عندها سيرفيس كوميرسيال سا كوت بلو شير يلقاو صعوبه باش يبيعوا لي برودويات نتاعهم. كانوا هذوما لي 4 استيوس بوفوار افونتاج نتاع انك تبدا تخدم على البيرسونال براندينغ نتاعك على الانترنت. كانت كابسول رابيد ريالمون، سو سون دي استيوس صغار على الاخر. بيتيتر في الفيتور ناخذ بارطاجي معاكم اكثر دي استيوس بروفون و افونسي côté personnel branding. Mais باش نعملوا رابيل رابيد او لاستيوس او لافونتاج هو انك تنجم تعاون ان ماكسيموم دو موند، ثاني انك تبيع لي برودوي لي سيرفيس نتاعك بلو رابيدمون اي من غير ما تصرف برشا فلوس. ثالث افونتاج انك تبعد الكاتيجوري نتاع لي كليون اللي ما تحبش تخدم معاها بور دي ديفيرونت ريزون، قلنا بوتيتر ما عندهمش لي ميم فالور معاك. يقول لي ميم فالور باغ اكزومبل احنا اليوم في الاجونس ما نخدموش مع كليون يجي يقول لك انا نحب نكسر الكونكورون اكس باش انا ما نولي الاول ولا باش ندخل بارت دو مارشي. اون ترافاي با افيك سو تيب دو كليون، لي فالور هذوما سا مارش سور توت ليكيب. واخر افونتاج هو انه انت تعطي الكونسوماتور فينال يعطي بلوس دو كونفيونس فيك انت كو انه تبعث له كوميرسيال ولا كلمه كوميرسيال نتاع التليفون. كانوا هذوما رابيد ريزومي. توا اللي لازم تعملوا تو سامبلومون هو انك تمشي رابيدمون على الانترنت، خاطر اليوم فريمون سي مال باش نقولها، مي اليوم فما الناس تسال فيه تقول لي سي رونتابل هذا ولا مش رونتابل. سي فريمون هذا الماركتينغ مودير الفو الفير. اذا ما تعرفش لازم تمشي تتعلم، ما يسالش. فما برشا دي فيديو برشا كتب سور انترنت، مي الفو كومونسي بصراحه الفو كومونسي اليوم على خاطر هذا هو الفيتور، هذا هو المستقبل. فما برشا خدمه قلت لكم على البيرسوناليتي نتاعك. دونك لازمك تبدا من توا باش تلقى فريمون جوست اكتب بيرسونال براندينغ في اليوتيوب ولا في جوجل باش تلقى برشا ديزاستيوس و سا سرا بلو رونتابل. وانا نضمن لك اللي سي رونتابل للي بروفيسيونيل اللي قاعدين يتفرجوا فيا، سي تري رونتابل حتى كوتي ارجون سي تري رونتابل. دونك توا فيت في تحاول اللي عنده كيستيون بريسي في الديجيتال ماركتينغ، قلنا سبونسورينغ فيسبوك ولا تكنيك دو فونت ولا استراتيجي ديجيتال، نجم يخلي في كومونتير ولا يبعثوا لي في ميساج بريفي. نيزيتي با باش تابعونا على الانستغرام، فما برشا ديزوتي نبارطاجي فيهم على الانستغرام، بيتيتر ما هبطهمش على الفيسبوك. اي بيانفوني ونتلاقاو في الفيديو الجاي. بون سواري.